Bon هادوما c'est bon. هادي تاع حلوة اللمبوط، عندي ثلاثة لمبوطات. Je préfère انا mille fois هادوما اللمبوط تاع plastique que تاع الحديد، parce que نشفى واحد المرة، d'ailleurs تفكرناها البارح كنا غير نضحكو، نشفى مرة كنت نخرج la pâte من اللمبوط تاع الحديد. لا لا، في عود نطبع بهاد الصباع، رحت طبعت بهاد الصباع وخرجت صبعي منه. وحصل. تفكرينيش. ومن بعد تيك تجرحت كامل منا وحصل صبعي، ما قدرناش كيفاش نخرجوه. عبالكم محنا. Par contre هادوما تاع البلاستيك يعني ما فيهمش ال risque كي تخدموا بهم. نشفى. هذه ما توخدت. محلولة بزاف وهذه مغلوقة. هما هنا كاين هادية تجي عريضة، par contre هادي شوفوا تجي رقيقه وتجي شكل تاعها شباب كي تخرجوا la pâte، وهادي la moyenne. هما يجوا ثلاثة. درتي لهم هذه وكان يدخلوا في تاع العسل. هادوكا من بعد انتي وريهم لهم. هذا تاع المقروط. نساي ماهيش تبان. كاين اللي يحبوا يديروه carré. هاي ليك راكي بعيدة. هاي ليك هادية تاع المقروط. هنايا اللي يحبوا المقروط يجي شوية يابس يقرمش، parce que j'ai remarqué كل ما نخدم المقروط بهدايا genre tellement la pression كي تعبزو المقروط يتزير، plutôt السميد يتزير والمقروط يجي شوية يابس. انا تعجبني تاع المقرطه. هادوما. كاين هادوما بزاف. هادي. هادي. هادي تاع الكوشة. يعطوكم هامليك. كاين هادو شابين. هادو؟ هادو شابين. ماشي هادو ما يمدو تاني la forme bombée للحبه، parce que شوفوا كيفاش جايين genre داخلين جايين هنا. هامليك. والاشكال تاعهم شابين، كيما هادي فيها اشكال مختلفة. درتي لنا قفاحس. هاني شوف دب دب دب. راني مضاربة مع هادية. Donc هنا واش نسيت تاع المقروط، كاين تاع القريوش. تاع القريوش. كاين هادي ما كاش دار ما عندهاش. هادي مليحة، هادي تاع الحطب. هايلة. هادي ماشي هادية ماشي مبرجة بزاف، donc كي ديروا بها كلي من بعد normal la pâte تولي لكم شغل ما قطعتوش بهاد la roulette، توليك شغل comme si قطعتو بهادي ال simple. Par contre هادي لا لا، شوفوا التبراج تاعها شحال شباب. دقيقة برك. هاي لك شوفوا التبراج تاعها ودير 12 ولا 13000 هكذاك. كاين هادي ثاني اللي ما عندهمش la roulette يقدروا يطبعوا. هادي يعني ثاني elle facilite. Bon انا jamais استعملتها هادي. هاي لك. Par contre اللي يحب تجي صغيرة الحبة. تجي صغيرة بزاف. كاين هذا ثاني تاع المعمول، هذا كاين اللي عندهم. يدير الشكل. هادي مليح parce que الشكل تاعو فيه 3. الشكل تاعو كيما قلت لكم فيه 3. Donc عندكم هدايا وعندكم هذا تاع المعمول، وهذا une fois خدمت به كاطو تاع الشيكولا جا هايل. دخلت هنايا la pâte ومن بعد نخرجها. وشنو لازم ديروا sachet parce que كي تحصل لكم الحبة c'est bon. Donc دخلت la pâte كيما قلت لكم هنا وهنايا، ومن بعد درت لها شوكولا، درتها fourrée. نقدروا نستعملوا هادو هما تاني شغل كيما المعمول. هادي ولا هادي؟ لا لا. Oui. هادو هما تاني نقدروا نديروا بهم معمول. Enfin انا une fois درت بهاديه كاطو تاع مايزينا. جاتني طريريه هايلة. كاين هادو تاع الحديد ما وريتهم. Il fallait هادو ما نوريهم لكم مع هادو. هامليك. هادو ما تاني jamais استعملتهم، يعني شوفوا الشكل تاعهم شباب يجي هايل، بصح مازال كاع ما خدمتش بيهم. بالك ندير لكم بهم كاطو هاد العام. هادو ما تاع انا هادو ما موالفه كي نخدم الكعكعات باش يحكموا لي la forme تاعهم ندخلهم هنايا. كل حبه كعكعه بعد ما نغلقها نحطها هنا وندخلها طيب، تحكم لكم واحد la forme وتتنفخ منها، تجي منفخه ومن تحت تجي plate هايلة، يعني راح تساعدكم بزاف. Même هاد الدوايره Genre ما تتغلق لكمش، parce que كي طيبوهم في السنيوه راهي رايحة تتنغلق. Par contre هنا elle va garder هاد la forme. هام موالفه نخدم بهم، يخرجوا لي هايلين. بيدي كعيكعات، كل حبه كيفاش تخرج. لا لا. صغيرة هكذا. هادوما لا لا، هادوما كي ديروا بهم يخرجوا شكل واحد كامل. Bonne idée. فكرة مليحة هذه. كاين هادو تاني. هادو تاع البابا، شريت ثلاثة. هادو تاع البابا، شريت ثلاثة. كنت حبطت لتحت هذا، ما كانوش عندي دراهم بزاف، كنت رافده معايا، واقيل قال لي 5000 ولا نسيت هذيك الضربه، 5000 ولا 6000. ما كنتش رافده بزاف دراهم معايا، donc شريت ثلاثة وجيت فرحانة بهم. هادو، كاين هادي تاني. عندنا بوسولات مسو ولا لا؟ تقدري ديري بها بوسولات مسوكم، تقدري ديري بها مقيرطات صغار، genre تطبعي برك هكذايا قسمه، تخرج لك la forme فوق المقروط تاعك، ومن بعد تقطعي normal بالموس. تقمعي على الاطراف. هنايا نسيت تاني هادية، هادي تساعدني بزاف بزاف في الخدمة كي نخدمو des sablés ولا نحبو نشبحوهم، هايلة. نعمرها بالشوكولا. ما نحبش هادوك الكبار parce que ماشي pratique تخدمي بهم. En plus هذه الفتحة تاعها رقيقه. وثاني كي تشرو، justement كي تروحو تشرو، هنايا كاينه، استناو دوك نحلها لكم باش بالك تبان لكم. شوفوا فتحتها شحال صغيرة، هاي ليك. Donc كاين الفتحة تاعهم كبيره، ما دير لكمش كامل bien، ما دير لكمش كاع l'affaire. هاي ليك. Alors و ça dépend، ça se peut تصيبو عنده من الصغار ومن الكبار، parce que شغل défaut فيهم ولا ما فهمتش انا هذوك علاش يديرهم كبار. يروحوا يخيروهم، يخيروا تاع الفتحة رقيقه، هذه تاع الشيكولا ولا même تاع la pâte هذيك السائلة تاع السكر يشبحوا بها من الفوق. ايه، l'essentiel تاع الشباح، يحبوا يشبحوا فوق les sablés ولا فوق شوكولا، زعما كاطو تاع الشيكولا نديروا له بهديه chocolat blanc ولا ولا la forme تاع العرايش هذيك les dessins يجوا من الفوق. ايه، العرايش مخبز تاني يديسينيو به، بصح كاين اللي يحبوا يخدموا بهادو les poches à douille. كاين يحبوا يخدموا هادو ما الشبايح، وانتي تتحكمي في هذيك الفتحة كيما تحبي. Donc الشبايح تاع المخبز، تاع واسمو هذاك، عرايش، تشارك تاع طليه. تشارك تاع طليه انا نشبح بهذه ونزيد كيما قلت لكم la feuille هذيك. وعندي هنا les douilles، ما على باليش الاخرين هذوك الفضيين وين حطيتهم، صبت غير هادوما. هادي انا عبزتها. كانت مدوره. كانت مدوره، انا عبزتها باش نخدم بها les roses تاع crème au beurre parce que تحطيهم في الجينواز. اه، فوق الجينواز، كي نشبح فوق الكاطو كلش تاع les anniversaires وكلش. شفت في les vidéos تاع les Américains عندهم واحد la forme جاية هكذا، كي حوست هنا في الجزائر عليها ما صبتهاش كامل، donc شريت وحده مدورة وعبزتها بال pince. هاي كيفاش تحصلت عليها. وكاين هادية وكاين هاد la forme simple normale. والفضيين تاعي عندي واحد اخرين، ما على باليش وين راني حاطتهم. Même هذيك la poche à douille ماشي jetable، هذيك تتغسل، هذيك الزرقاء، هذيك مليحه. هادو jetables. هادي sûrement راهم شايفينها، يعرفوها. Jetables، كاين يعرفو، كاين ما يعرفوهاش. هاي ليك، هادي شريتها 10,000 ولا 15,000 دير، ويعني à chaque fois كل ما تستعملوها تغسلوها. وهذه le prix تاعها 20,000. كاين وين 20، كاين وين 15، كيف كيف. ودوكا عندي هادوما les moules en silicone، انا ما نستعملهمش باش نطيب فيهم، ما نكذبش عليكم، parce que ال gâteau تاعهم يجيك شغل كي l'éponge، remarquيتي؟ كي يطيب ما يطيبش كيما طبيعي، تحطيه في السنيوه ويطيب لك، يبان لي كي بلاستيك. كي بلاستيك، même انا j'ai remarqué، alors ما وليتش كاع نطيب فيهم، ما نكذبش عليكم. Alors شريت هادوما spécial تاع شوكولا، كي نحب ندير décor chocolat، اسمها حاجة ما تكونش فيها كامل سخون، عفسه اللي نحطوها في ال congélateur. شريت هاد الشكل، شوفوا شحال الشباب. هدايا خدمت به نشفى البنيون، درت شوكولا ومن بعد درت الكاوكاو هنا تاعي لداخل وعاودت غلقت بالشيكولا، جات بنينه. وهامليك هادو شكل بيضاوي. وكاين تاني هديه جديدة، ما عنديش بزاف ملي شريتها. Donc دوك نسيها ونشوف. وعندي تاني الاخرى، اخر حاجه. فهميهم في هادو كيفاش يديروهم. هادوما كيف كيف بالشيكولا، نديرو هنا الشيكولا تاعنا يخرجوا لنا كي les médaillons. كاين هذا، كاين هذا. هنايا ça dépend، اذا كان الشكل تاعكم تاع ال gâteau ovale راكو رايحين تقدروا تشبحوه بهذا، واذا كان مدور هاوليك. Donc هنايا normalement تاع les papillons هكا transparentes. انا ما باليش وين راني حاطتها justement. انا جبت لهم beaucoup plus باش نعطي لهم une idée على كل حاجة يشوفوها في ال marché يشروها. وش عليه الاشكال هادوك كي يختلفوا genre هما ولا ال goût تاعهم. هنا normalement نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. نتمنى كنت خفيفة عليكم malgré vidéo صح طويلة شويه. Donc ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير و espérons. اي توري لي اختي، اي توري لي فيها هديه، قالت لي نسيتيها. هذه genre الخدمة تاعها كيما تاع la poche à douille، la même chose، تعمروها هنايا بال هذيك la farce ولا ونزيدو لها هادوما les douilles وتولوا تستعملوها هكذا normal، تزيرو هكذا. بصح les poches à douille ما كانش خير parce que هادية genre كراوج اللي شريتها سيتها واقيل مره. شابين تستعمليهم. ايه، بصح ملي شريتها سيتها واحد المرة ولا ومن بعد خلاص ما سيتهاش. Donc سمحوا لي، انا راني شوية مريضه. هنا كما قلت لكم ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير. نتمنى كنت خفيفة عليكم ان شاء الله، وهاي اختي تروش لكم. نتمنى تاني عجبكم الفيديو كي كانت حاضره فيه اختي. روحي قولي لهم بقاو على خير. ان شاء الله ما نكونوش كنا تقال عليكم. هاي تلفت لها الهضره. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، ونقول لكم دائما مرحبا بكم في قناة اختيتي ريمونه. ايه bien sûr، طبخ تدابير ريمونه. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo، بالك راهي رايحة تفيد البعض منكم. كاين اللي عرايس جدد ما يعرفوش يشوفوا. كاين بنات صغار تاني تصيبيها 19 مسكينه تزوجت ما على بالهاش كامل. دوك وحده كبيرة تعرف هادي واش يديروا بها، هادي واش يديروا بها. بصح كيما العرايس هادو جداد، بنات اللي يحبوا يتعلموا يعرفوا كل حاجة تاع واشو. Donc هنايا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، والى عجبكم الفيديو ماشي لا لا استناي، اذا عجبهم الفيديو يقولوا لي لازم في les commentaires باش هكذا la prochaine fois نزيد نحضر une autre personne بالك معايا. اذا عجبهم genre هاد la façon تاع les vidéos، ماشي وحدي، ماشي ب la voix off، genre la voix directe وكلش، قولوا لي ما تنساوش باش هكذا نولي نوع لكم ان شاء الله في les vidéos. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف بزاف في روحتكم، صحة فطوركم ولا صحة سحوركم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. سلام، bye bye. Bye bye. سلامه.